FM. الكلمة ليك. L'artisanat ان شاء الله قاعدين نخدموا على، قلت لك ما نحبش نتكلم على حاجات باش تتعمل، ولكن قاعدين نخدموا على الموضوع. خاطر المدونة نتاع l'artisanat توا الوزيرة تقول لهم اعطيوني، ما ثماش. لا، وفما شوف، c'est un secteur اول حاجة porteur، اثنين فيه الهوية نتاعنا تاع تونس. راهو احنا ما نحبوش توا اليوم l'artisanat قاعدين جايين made in China، معناتها ما تجيش، معناتها على عيب عيب، معناتها بالحق. إيه، قفص سيدي بوسعيد جاي من اليابان. Voilà، صحيح، معناتها بالحق، معناتها عندنا هذه حاجة ما نسلموش فيها معناتها، وكان حتى و l'artisanat بدا سياحه. وكان حتى لا، وعندنا des niches نتاع artisanat تعرفهم مليح. معناتها وكان حتى تبدا le produit de l'artisanat نتاع تونس يبدا اغلى ب 30% و50% من ال produit جاي، يلزمنا il est prioritaire. وشوف المغرب في هذايا ناجحين في الموضوع هذايا نجاح كبير. Donc احنا عندنا موضوع كبير، خاصة l'artisanat ينجم يكون كيما سياستنا نحن، سياسة الحكومه، les travaux de proximité، الخدمة اللي عن قرب. معناتها l'artisanat ينجم يكون خدمة عن قرب كيما تحكي انت على الزرابي، على la poterie نتاع نابل ما عادش موجوده، ما عادش يلقاو خدامه. معناتها تصور انت la poterie نتاع نابل اللي معناتها séculaire، قداش عندنا من عام في الثقافة هذيك. شمله. صحيح، donc هذايا فما خدمة كبيرة ياسر. هنا فما خدمة وان شاء الله قاعدين نزربوا في الموضوع، فما فريق عمل. Cap FM. الكلمة ليك.